اول sound play هي لل MP3. فينا نمشي two tracks MP3، نكبس عليها، بننقي مثلا مسجلين take، نكبس select ونكبس play، تمشي الاغنيه. فينا نعمل لها فينا نعدل بالسرعة real time. فينا نعمل transpose. وفوق كثير معدلين بقصة transpose بدون ما تغير الطبقة كليا. فينا نمشي two tracks، okay، يعني فينا نحط بعد track هون، take هون، ونمشي كمان. واكيد فيه قصة ال multi track وكثير حلو كمان. بنرجع نعملها على الرايق كمان بتاني فيديو. ميرسي لكم ونشوفكم بغير فيديو على رات.